بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ اهلا بيكم في المقدمة الخاصة بكورس إدارة الشبكات باستخدام ويندوز سيرفر او ويندوز سيرفر ادمنستريشن او ما كان يعرف سابقا بالام سي اس اي. طيب احنا هنبدأ مع بعض الكورس بتاعنا. الكورس بإذن الله هيكون نظري وعملي، في لابات عملي كتير جدا هنحتاجها. انا مش محتاج منك ان حضرتك اللي تكون مركز معايا في الكلام اللي هيتقال، معاك نوت صغيره بتدون فيها الملاحظات واللابات العملي اللي هتتعمل تطبقها بنفسك. الحاجات والادوات الخاصه بالكورس ان شاء الله هبقى لينكات موجوده، وهسيب لكم اللينكات بتاعتها تقدر تعمل داونلود للمتطلبات للكورس اللي هي الفي ام وير والنسخ الخاصه بالانستليشن سواء الويندوز سيرفر او الويندوز كلاينت. كل ده هنتكلم فيه وهندردش فيه مع بعض. طب انا محتاج اكون عندي خبره في ايه قبل ما اخش معاك يا باشمهندس الكورس ده؟ انا مش محتاج منك اللي انت عارف بس اساسيات بسيطه عن الكمبيوتر. طب لازم اكون واخد كورس السي سي ان اي قبل ما ابدا معاك؟ لا خالص، وهتعرف الكلام ده في اثناء الكورس. مش لازم خالص يبقى معاك سي سي ان اي، ممكن تاخده قبل بعد، مش هتفرق معانا خالص. المهم ان انت بس يبقى عندك اساسيات بتاعه الويندوز، تعرف تفتح اللابتوب، تقف تشغله، الحاجات الاساسيات البسيطه دي. هنشتغل مع بعض خطوه بخطوه، وهناخد في البدايات الجزء النورمال او الجزء اللي هو التراديشنال بتاع الويندوز، الانستليشن بتاع الويندوز كلاينت، وازاي نعمل كونفيجريشن للويندوز كلاينت سواء ويندوز 10 ويندوز 11 اي حاجه هنشتغل عليها. كمان هناخد بقى الويندوز سيرفر والترتيبات بتاعته والشغل بتاعه كله بشكل مفصل باذن الله. فانا مش محتاج من حضرتك غير ان انت تبقى عامل فوكس معايا، مركز تماما في الكلام اللي بيتقال. واي سؤال انا تحت امركم ان شاء الله باذن الله نقدر نجاوب على كل الاسئله بفضل من ربنا سبحانه وتعالى ان شاء الله. يعني ربنا يعين يعني ونقدر مع بعض نوصل للتارجت بتاعنا، ان انت في اخر الكورس ان انت تقدر تعمل مانجمنت وادمنستريشن، اداره كامله للشبكه بتاعتك سواء في الشركه او شبكه خاصه بيك، تعمل اداره كامله للشبكه دي عن طريق الويندوز سيرفر. دي كده كانت بشكل بسيط المقدمه بتاعتنا احنا هنعمل ايه في الكورس. طيب احنا محتاجين بقى نعرف يعني ايه اصلا شبكه. يعني انا اصلا ايه هي الشبكه اللي بتتعمل ازاي، او الهدف منها ايه، او انا بعملها ازاي عشان نقدر نعمل لها اداره. طيب يبقى عندك جهازين متوصلين مع بعض فما فوق بقى كده عندي شبكه. يعني جهازين متوصلين مع بعض فما فوق بقى كده عندي شبكه. بمعنى يعني انا دلوقتي لو انا عندي جهاز زي ده كده، الجهاز ده مثلا عليه ويندوز 10، وجهاز تاني الجهاز ده كده عليه ويندوز 11. الاتنين دول عشان نقدر نوصلهم مع بعض ويشتغلوا مع بعض لازم يبقى في بيني وبينهم شبكه. طيب الشبكه دي هعملها ازاي؟ الاتنين دول هيوصلوا مع بعض عن طريق سويتش. جهاز كده اسمه ايه؟ اسمه سويتش. كابل واصل من الجهاز الى السويتش، وكابل واصل من السويتش الى الجهاز عن طريق الار جي 45 واصل بالنتورك. كده بقى عندك نتورك. الجهازين دول كده متوصلين مع بعض، بقى عندي كده نتورك. تقدر نوصل اجهزه ثانيه؟ طب اهو تعال هات جهاز ثالث ويندوز 7 واصل معاهم في النتورك. كده عملنا حاجه اسمها ايه؟ كده عملنا حاجه اسمها لان، لوكال اريا نتورك. يبقى انا جهازين فما فوق بقى 2 3 4 10 100 200 300 400 متوصلين مع بعض، بقى عندي لان. الناس دي جوه بعض كده بقى عندي حاجه اسمها لان، لوكال اريا نتورك. طب الاجهزه دي محتاجين ان هي تشوف انترنت. محتاج الناس اللي في الفرع في مدينه نصر تشوف اللي في فرع الدقي، محتاج الناس اللي في فرع اسكندريه تشوف في فرع طنطا. طيب السويتش مش هيطلع لنا الكلام ده، السويتش في اللان هيوصل الدنيا في بعض جوه. طب عشان انا اطلع بقى بره، اطلع اكلم الانترنت او اكلم الفروع الثانيه بتاعتي، لازم ديفايس تاني اسمه راوتر. ديفايس تاني اسمه ايه؟ راوتر. ايه الراوتر ده؟ الراوتر ده زي اللي عند حضرتك في البيت كده، المودم اللي عندك في البيت الابيض الصغير ده، ده عباره عن ايه؟
ده عباره عن ديفايس في النتورك برجلين، رجل بتكلم اللان اللي هي اللوكال اريا نتورك، والرجل الثانيه بتكلم النتورك الخارجيه اسمها وان. اسمها ايه؟ وان. يعني انا دلوقتي لما يبقى عندي راوتر كده، راوتر واصل مع النتورك دي، فبالتالي دي بقت اسمها وان، وايد اريا نتورك. ده كده بقى من خلال ده كده نقدر نطلع على الانترنت، ومن خلال بقى الانترنت نبدا نشتغل زي ما احنا عايزين. يبقى انا كده دلوقتي بقى عندي نتورك داخليه داخل الشركه بتاعتي، وعشان اطلع اكلم الناس اللي بره محتاج راوتر. يبقى احنا كده دلوقتي عملنا شبكه، وعرفنا يعني ايه شبكه بشكل مبسط، جهازين فما فوق. طب جهاز واحد يبقى نتورك؟ لا، ده جهاز كده لوحده كده ستاند الون. جهازين 3 4 10 100 متوصلين مع بعض، كده عملنا لان، لوكال اريا نتورك. عايز اطلع على الانترنت او اكلم فروع ثانيه، فانا هعمل حاجه اسمها وان او وايد اريا نتورك. طيب الشبكه دي عظيمه يا باشمهندس، تمام، بس انا دلوقتي بقى محتاج اشتغل بقى. يعني احنا مددنا كابلات وعملنا السويتش وجبنا الراوتر وكله تمام، بس الناس بقى عايزين تشتغل. في ناس واقعده في الريسبشن عشان الحجوزات، في مستشفى، في فندق، في مكتب هندسي. الناس عايزه تبدا تعمل الرسومات بتاعتها، الاوتوكاد، ال 3 دي ماكس. الناس عايزه تشتغل المحاسبين. فالراجل ده هيشتغل على ايه؟ الراجل ده هيشتغل على اللابتوب بتاعه او على البي سي بتاعه، الجهاز الشخصي، البيرسونال كمبيوتر. فالراجل ده محتاج جهاز يشتغل عليه. فالكلام ده التاسيس بتاع النتورك، خلاص عملنا النتورك دي، فانا محتاج بقى الناس تبدا تشتغل. الناس هتبدا تشتغل على ايه؟ الناس هتبدا تشتغل على الاجهزه بتاعتها. فالجهاز ده اسمه بي سي. الجهاز ده اسمه ايه؟ بي سي. اللابتوب اللي عند حضرتك ده برضه لابتوب خاص، لازم يشتغل باوبريتنج سيستم اللي هو نظام التشغيل، ودي النقطه اللي هنتكلم فيها مع بعض دلوقتي. طيب فدلوقتي احنا محتاجين نعرف ازاي نعمل اداره للاجهزه بتاعت المستخدمين. يعني انا عندي دلوقتي جهاز للراجل بتاع الاتش ار، وعندي ناس اجهزه بتاعت الفاينانس بتاع القسم المالي، وعندي جهاز تاني الناس بتوع السيلز. دي اجهزه، والناس بتوع الفاينانس، وهنزل عليهم بقى ويندوز 10، ويندوز 11، زي ما انت عايز. طب الجهاز ده عباره عن ايه؟ ده بي سي اللي هو البيرسونال كمبيوتر. البي سي ده عباره عن ايه؟ البي سي ده عباره عن هاردوير. يعني ايه؟ حديده، حته حديد باختصار. لا ماذر بورد، جواها رام، جواها ديسك، جواها بروسيسور، جواها باور سبلاي، بيشتغل. الكلام ده بيطلع على الشاشه. طب مين اللي بيشغل ده بقى؟ مين اللي بيشغل الحديد ده؟ اللي بيشغل الحديد ده اللي هو بالظبط كده نظام التشغيل او الاوبريتنج سيستم، وما يعرف به نظام التشغيل. فالاوبريتنج سيستم ده في عندي شقين منه بقى. في شق خاص بالكلاينت اللي هي اجهزه المستخدمين العاديه، وجزء خاص بالسيرفر. فانا عندي هنا كلاينت وعندي مين بالظبط كده؟ السيرفر. ايه الفرق بقى بين الاثنين؟ مبدئيا الاوبريتنج سيستم او انظمه التشغيل كثيره جدا على مستوى العالم. في عندك لينكس، يونكس، اي اي اكس، الماك او اس، كل دي انظمه تشغيل. ولكن الاشهر بالارقام على مستوى العالم، احنا يعني مش هنتناقش في دي دلوقتي،
بشتغل الاثنين على فكره، بشتغل ويندوز ولينكس، لكن الاشهر على مستوى العالم هو ويندوز بارقام وبنسب على مستوى العالم. طيب فاحنا شغلنا في الكورس بتاعنا على الويندوز، على نظام التشغيل ويندوز. فاحنا هنا بنتكلم على الويندوز اوبريتنج سيستم، ايه؟ ويندوز الخاص بيه شركه مايكروسوفت. طيب انظمه التشغيل الكلاينت زي ايه؟ زي زمان بقى من ايام الاكس بي، فيستا نسخه سيئه للغايه، 7، 8، 8.1، كان في نسخه كده اسمها 9 نزلت ومشيت في ساعه على طول، و10 و11، واللي شغالين حاليا دلوقتي 10 و11. دي اسمها ايه؟ انظمه تشغيل خاصه بالكلاينت ماشين، اللي هو نازل على اللابتوب بتاعك، نازل على البي سي بتاعك في الشغل، في البيت، اللي بتستخدمه على الجهاز بتاعك الشخصي. ده اسمه ويندوز كلاينت. ويندوز كلاينت ده مصمم للناس الكلاينتس العاديين، الناس اللي هيشتغلوا على الاجهزه. طيب هل ينفع اسيب الاجهزه كده في الشركه بدون اداره؟ ما احنا كده بقينا سايبر، بقينا اجهزه متوصله في بعض، واي حد عايز يعمل اي حاجه. عايز اعمل اداره للشبكه دي، عايز اكنترول الناس دي، كل واحد يبقى ليه يوزر نيم وباسورد، وباسورد خاصه بيه معروفه ليه هو، محدش تاني يعرفها، كل واحد يدخل بالجهاز بتاعه بس، كل واحد يدخل مقفول عليه اليو اس بي، ما يقدرش ينقل ملفات ويسرب بيانات الشركه. كل الكلام ده انا عايز اقفل عليه الكلام ده. البيانات بتاعت الشركه تبقى موجوده عندي على السيرفر. كل الكلام ده ما اقدرش اعمله بالويندوز كلاينت، اقدر اعمله بالايه بقى؟ بالويندوز سيرفر. اقدر اكنترول الشبكه دي بالايه؟ بالويندوز سيرفر. فالنوع الثاني بقى اللي هو من السيرفر ده بقى احنا اسمه ايه؟ اسمه ويندوز سيرفر. طب الويندوز سيرفر ده ايه هي الاصدارات بتاعته؟ من زمان، من ايام 2000، بعدين في 2003، 2003 بقى سيرفيس باك 1، سيرفيس باك 2، سيرفيس باك 3، بعد كده نزل 2008، بعد كده نزل 2008 حاجه اسمها R2 في مايكروسوفت اللي هي ريليز 2، بعد كده نزل 2012 R2، بعدين 2016، بعدين 2019، بعدين 2022، بعدين في 2025 and so on. مايكروسوفت بدايه من 2016 قالت لك ان انا كل 3 سنين هنزل فيرجن. طب احنا في الكورس ده هندسه هنشتغل ايه؟ احنا هنشتغل الكونسبتس والليتست. يعني احنا اشتغلنا مثلا على 2022 ونزل 2025، فاثناء الكورس او في نفس الكورس ده هتلاقي انا نزلت فيديو جوه الكورس تاني زياده اقول لك الفروقات بين 2022 و 2025. نزل 2028 هنزل فيديو فيه الفروقات بين ده وبين ده. فالمهم في الكونسبت ده هنفضل شغالين بيه على طول. لما نيجي نتكلم بقى في الاكتيف دايركتوري والدي اتش سي بي والدي ان اس والفايل سيرفر والجروب بوليسي، كل الكلام ده كونسبت ثابته في الاصدارات كلها بتاعه الويندوز سيرفر. فانا محتاجك تركز معايا قوي في اللي جاي ان شاء الله. يبقى احنا كده عملنا نتورك صغيره عشان نعمل لها اداره. لازم الاجهزه بتاعه الموظفين يبقى نازل عليها الويندوز كلاينت، والاجهزه اللي اقدر اعمل عليها كنترول او جهاز او اثنين اقدر بيهم اعمل كنترول على الشبكه دي اسمه ويندوز سيرفر، او ما يقال عليه الويندوز سيرفر، او السيرفر اللي احنا نقدر نعمل كنترول بيه للنتورك بتاعتي وللشبكه بتاعتي. كده الدنيا كده انترو بسيطه جدا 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 عن التراك بتاعنا او الكورس بتاعنا اللي احنا هنبدا نشتغل فيه. ان شاء الله هنتكلم بقى في اللي جاي على المحتوى الخاص بالكورس. احنا هندرس ايه؟ بس احنا هندرس ايه دي انا بقولها بشكل مختلف شويه. يعني انا مش هتلاقيني بقول لك موديول 1، موديول 2، موديول 3، موديول 4، لا انا هحكيها لك بشكل حدوته، بشكل ان انت تبقى فاهم السيرفيس دي بتعمل ايه. احنا عملنا دومين ليه؟ الجروب بوليسي بتتعمل ليه؟ بستفيد منها ايه؟ وعايزك تركز في النقطه دي قوي، في ال why not how. مهم قوي في البدايات كده تبقى مركز في الواي. واي اللي هو ايه؟ انا بعمل ده ليه؟ السيرفيس دي بعملها ليه؟ مش بعملها وخلاص، مش بنفذ حاجه وخلاص. محتاجك تبقى فاهم انت بتعمل ايه، وده اللي بيفرق مهندس عن التاني في السوق، ان انت تبقى فاهم انت بتعمل ايه. بيساعدنا قوي بعد كده في الترابل شوتنج بتاعنا. بيساعدنا في الترابل شوتنج. ايه الترابل شوتنج ده؟ ان انا احل مشاكل. مش هتعرف تحل مشاكل وتبقى شاطر في حل المشاكل في الترابل شوتنج الا لو انت فاهم كويس قوي انت بتعمل ايه. فمهم جدا المينتاليتي بتاعتك، وان انت تبقى فاهم وعندك النوليدج اللي تخليك مؤهل تشتغل في السوق بكفاءة. مهم جدا دلوقتي في السوق ان انت تكون على دراية كاملة بكل المعلومات وتكون كفاءة في ده. كل ده مش هيجي لو انت مركز وفاهم بتعمل ايه، مش حافظ. انا مش عايزك حافظ خطوات،
احنا هنمشي مع بعض ستيب باي ستيب ان شاء الله في اثناء الكورس. هنتكلم بقى بعد كده في المحتوى الخاص بالتراك بتاعنا او بالجزء الخاص بالويندوز سيرفر ادمنستريشن، وهنشوف ازاي مع بعض نبدا نعمل المحتوى بتاع الكورس في الكلام اللي جاي ان شاء الله. طيب قبل ما نتكلم في الحته بقى بتاعه المحتوى، هو انا ليه اصلا بعمل شبكه؟ يعني انا ليه بعمل نتورك؟ يعني حد يسالك كده ليه بعمل شبكه؟ واي نتورك؟ ففي سؤال كده دايما مشهور كده اللي هو واي نتورك. انا ليه بعمل نتورك؟ انا ليه بعمل نتورك؟ عشان حاجه اسمها sharing of resources. sharing of resources يعني ايه بقى؟ مشاركه المصادر. طيب المصادر في الشبكه بقى، الريسورسز اللي موجوده عندي في الشبكه عباره عن ايه؟ عباره عن 3 حاجات: داتا، ديفايس، وكونكشن. دول ال3 حاجات: شيرنج للداتا، شيرنج للديفايسز، شيرنج للكونكشن. طيب يعني ايه داتا؟ مشاركه البيانات. انا عندي مثلا من غير النتورك مش هعرف اعمل مشاركه للبيانات. يعني ايه؟ يعني مثلا احنا 3 شغالين في القسم المالي وفي ملف اكسل محتاجين ان احنا نبقى شايفينه ونشتغل فيه مع بعض. من غير نتورك هخلص على الجهاز ده وبعد كده انقل على الجهاز الثاني، اخلص على الجهاز ده وبنقل على الجهاز الثاني وبعد كده الثاني ده يخلص. ده في النتورك بعمل فولدر شير والناس كلها بتبقى مأكسسه الفايل ده. قيس على كده الداتا بقى، الداتا بيزز، الابلكيشنز، الويب سايتس، كل دي اسمها شيرنج للداتا. طيب ديفايس زي ايه؟ زي البرنت ديفايس اللي هي آلة الطباعه. بنجيب برنت ديفايس ونوصل لها كيبل في النتورك او بتوصل واي فاي والناس تطبع عليها. مش لازم على ديفايس على جهاز ابدا اوصل يو اس بي برنت ديفايس واحط البرنتر على الجهاز، لا، هي نتورك برنت ديفايس ومتوصله على الكل عن طريق النتورك. من غير النتورك مش هقدر اعمل ده. واخر حاجه مين؟ الكونكشن. كونكشن زي ايه؟ زي الانترنت. انت عند حضرتك في البيت المودم اللي في البيت الصغير ده جاي لك لاين من شركه الاتصالات. يعني انت جاي لك لاين من شركه الاتصالات، بس اللاين ده موصل ايه؟ موصل يجي 20 جهاز داخل الشقه عندك في البيت. عندك موبايلات 5 6 7 موبايلات، على 2 3 ايباد، على 4 تابلت، على لابتوبات، على اي بي تي في، على كل الكلام ده واخد منين؟ واخد انترنت كونكشن منين؟ من المودم بتاعك ده. ليه؟ عشان في نتورك. نتورك ايه يا هندسه؟ انا ما عنديش نتورك في البيت. لا يا فندم، عندك الوايرلس نتورك. ما هو الواي فاي ده اتس نتورك، دي نتورك. فمن خلال الشبكه عملنا شير لريسورس واحد، كونكشن واحد جاي لك من خط الاتصالات، جاي لك من شركه الاتصالات انترنت، دخل على المودم عندك، اتعمل له شير للاجهزه كلها عن طريق مين؟ عن طريق النتورك. وزي ما قلنا عشان يبقى عندي نتورك جهازين فما فوق متوصلين مع بعض. فهنفترض ان انا عندي نتورك في مستشفى، في مصنع، في فندق. فالمستشفى دي فيها اجهزه مثلا في الريسبشن. فلو انا عندي دلوقتي 3 اجهزه في الريسبشن بتاع المستشفى، ادي عندي اهو الجهاز الاولاني، بعد كده الجهاز الثاني، بعد كده الجهاز الثالث اهو، بي سي 1، بي سي 2، بي سي 3. وليكن ده بقى عليه ويندوز 10، ده عليه ويندوز 11، وده كمان عادي ممكن لو جهاز قديم شويه عليه ويندوز 7 ما فيش مشكله، مع ان انا بحب لازم يبقى الجديد كله. قلنا عشان نوصلهم محتاجين ايه؟ سويتش. فاحنا هنوصل دول بايه؟ سويتش. الجهاز الاولاني اهو، الجهاز الثاني، والجهاز الثالث. كده انا بقى عندي الاجهزه دي ايه؟ نتورك. يعني ال3 اجهزه دول كده بقى عندي نتورك. طيب طريقه اداره الشبكات من وجهه نظر مايكروسوفت نوعين. عندي حاجه اسمها ورك جروب. ايه الورك جروب دي؟ زي ما انت شايف حضرتك كده سايبر، الاجهزه متوصله مع بعض، مفيش اي نوع من انواع الكنترول. يعني ايه؟ انا دايما لما باجي اعمل اداره لحاجه، بعمل ادمنستريشن، بدور على حاجه اسمها centralization of administration، مركزيه الاداره.
يعني ايه مركزيه الاداره؟ يعني من وانا مكاني اكونترول الدنيا دي كلها. هنا في الورك جروب دي مفيش الكلام ده. ده النوع الاولاني هو اسمه ايه؟ اسمه ورك جروب. طب اول مشكله هتقابلني مثلا هنا موضوع centralization of administration، ان انا دلوقتي محتاج كل واحد يلوجن على الجهاز باليوزر نيم والباسورد بتوعه منفصلين. بمعنى اخر، دلوقتي الثلاث اجهزه دول ريسبشن مستشفى، ريسبشن فندق، ودول شغالين ايه؟ دول شغالين 24 باي 7 وثلاث شيفتات في اليوم، كل شيفت 8 ساعات، ودول بيتغيروا فشغالين ال 24 ساعه. فدول ثلاث اجهزه في الاستقبال، قسم الاستقبال. الثلاث اجهزه دول بيتغيروا في اليوم، ثلاثه يشتغلوا 8 ساعات، ثلاثه يشتغلوا 8 ساعات، ثلاثه يشتغلوا 8 ساعات. انا مش عايز بقى اثبت يوزر واحد بس على الجهاز يدخل اللي هو ادمن ولا اي حاجه ويكتب الباسورد 1 2 3 او من غير باسورد ويشتغل. لا، انا عايز محمد زهدي لما يجي يدخل على الجهاز يكتب محمد دوت زهدي ويكتب الباسورد بتاعته. معاذ محمد لما يجي يلوجن على الجهاز بتاعه يكتب معاذ محمد. سلمى محمد لما تيجي تلوجن تكتب، سهيله لما تيجي تلوجن تكتب، ياسمين لما تيجي تلوجن تكتب، احمد لما يجي يلوجن يكتب اليوزر نيم والباسورد، وهكذا. فانا محتاج ايه؟ انا محتاج ان كل يوزر لما يجي يلوجن هيكتب اليوزر نيم والباسورد بتوعه بس. طب هنا بقى في القصه بتاعت الورك جروب دي، انا محتاج على كل جهاز كام يوزر نيم وباسورد على كل جهاز؟ فكر كده، الموضوع كبير صح؟ يعني ايه؟ طب اديله توفيق. انا كان عندي كام موظف بيشتغلوا في اليوم؟ 3. فانا هحتاج على كل جهاز 9 يوزر. كل جهاز 9 يوزر. انت متخيل ان انت هتنزل الويندوز على الجهاز فهتكريت عليه صباح الخير ان هيكريت 9 يوزر؟ انت بتتكلم في ايه؟ في 3 اجهزه. طب ليه 9 يوزر؟ ما احنا قلنا بقى مش هثبت جهاز لكل موظف، لا، هو هيجي يقعد يشتغل، يكتب يوزر نيم وباسورد يشتغل. محمد زهدي لما يجي يشتغل على ده او ده او ده هيكتب اليوزر نيم والباسورد ده هيشتغلوا. هل الكلام ده متاح في الورك جروب؟ لا. عشان تعمله محتاج تكريت كل اليوزرز على كل جهاز، فلو عندك 10 20 100 جهاز الموضوع بقى شبه مستحيل. فدي مشكله في السنتراليزيشن في الادمنستريشن بتاعي، ان انا بدور على السنتراليزيشن اوف ادمنستريشن. في مشكله ثانيه بقى، مشكله الكنترول. انا عايز اقفل اليو اس بي على الاجهزه دي. فتعمل ايه؟ هتروح على الجهاز ده تقفل اليو اس بي، تروح على الجهاز ده تقفل اليو اس بي، تروح على الجهاز ده تقفل اليو اس بي، تعمل الكلام ده على كل جهاز. طب انا عايز اثبت الباك جراوند على كل الاجهزه. هتعمل ايه؟ هتروح على الجهاز ده تثبت الباك جراوند، تروح على الجهاز ده تثبت الباك جراوند، تروح على الجهاز ده تثبت الباك جراوند. ما احنا مش هنخلص بقى كده. عايز احط شورت كات على الاجهزه للبرنامج بتاع الموظفين، يعني الناس بتوع السيلز بتوع الكاستمر سيرفيس عايز يفتح السي ار ام، الكاستمر ريليشن شيب مانجمنت، فانا عامل له ايكون. فالايكون دي بدل ما اقعد كل شويه انا هحطها على كل جهاز بنفسي، لا، من عن طريق السيرفر هبدا اعمل الكلام ده. طب الكلام ده في الورك جروب ينفع؟ هينفع، بس ايه؟ 1 باي 1 تدخل هتعمل جهاز جهاز. فكل الكلام ده في النوع ده ما ينفعش. فالطريقه دي في الشركات مشكله بالنسبه لنا. مشكله ليه؟ هتعمل لي ازمه كبيره. ليه؟ لو انت عندك 100 جهاز 150 200 جهاز، في شركات فيها 500 و600 و1000 جهاز، موضوع الاي تي ادمنستريشن فيها هيبقى صعب جدا. عشان كده مفيش شركه هتلاقيها شغاله ورك جروب، هتبقى شغاله بالنظام الثاني اللي هو تقريبا الكورس بتاعنا معظمه بيتكلم فيه، وهو الدومين. طريقه الاداره الثانيه اللي هي مين؟ الدومين. وده اللي هنتكلم بقى فيه دلوقتي. فالدومين ده لازم يتعمل على جهاز عليه ويندوز سيرفر. احنا اتكلمنا في ده على الاجهزه بتاعت الايه؟ الكلاينت. الدومين ده هيتعمل على ايه؟ هيتعمل على جهاز على الويندوز سيرفر. عايزك بقى دلوقتي تركز معايا وما تشغلش بالك بالمصطلحات والكلام اللي هيتقال دلوقتي كده، اشغل بالك بس ان انت تبقى فاهم ده عشان ايه. احنا هنعمل حاجه كده زي هليكوبتر فيو من فوق، هنبص من فوق كده نشوف احنا هندرس ايه وهنتكلم في ايه والمواضيع بتاعتنا هتبقى شغاله ازاي. طيب احنا قلنا دلوقتي النظام الثاني، النظام الاولاني كان اسمه ايه؟ ورك جروب. لا، احنا هنروح لمين بقى؟ النظام الثاني اللي هو اسمه ايه؟ دومين. طيب دومين ده اللي هو ايه بقى؟ هيبقى جهاز ولما نيجي نشتغل في الويندوز سيرفر هنعرف الفروقات. ده جهاز انستولد عليه ويندوز سيرفر.
ويندوز سيرفر. خلي بالك وريفر الفيرجن ايه، 16 19 22 25. احنا هنتكلم في كونسبتس عامه، وقلنا بعد كده لما نيجي نشتغل هنقول الفروقات بين كل واحد. طيب عشان اعمل دومين بقى، الدومين ده عباره عن نيم، فاسم الدومين ده في الغالب بيبقى اسم الشركه دوت حاجه. يعني الشركه اسمها اكس واي زد، اكس واي زد دوت لوكال او دوت كوم او دوت نت او دوت اورج. طيب الافضل ايه يا باشمهندس؟ الافضل انه يبقى دوت لوكال، طالما داخلي يبقى دوت لوكال. لما نيجي نربط بقى بالكلاود والكلام ده هنخليه دوت نت او دوت كوم او دوت اي حاجه من الحاجات البابليك دومينز. احنا هنا بنتكلم على البرايفت دومين. بابليك دومين ده بتاع الويب سايتس اللي متشاف على الانترنت، احنا بنتكلم هنا على الدومين الداخلي. ففي الغالب هيبقى اسم الشركه دوت لوكال. هنفترض دلوقتي ان احنا الدومين بتاعنا كده اسمه تيست دوت لوكال. طب هو مجرد ما انا نزلت الويندوز سيرفر كده يا باشمهندس بقى دومين؟ طبعا لا. الويندوز سيرفر هو اوبريتنج سيستم، نظام تشغيل، مفيش اي فروقات بينه وبين الويندوز كلاينت الا لما انا اقول ده هيعمل ايه. بمعنى اسمه ويندوز سيرفر من اسمه، فبيقدم ايه؟ بيقدم سيرفيس، بيقدم خدمه. انا اللي بحدد السيرفر ده هتبقى وظيفته ايه في النتورك بتاعتي، انا اللي بحدد. عشان كده قلت لكم لازم تبقى فاهم كويس قوي عشان تبقى تشوف السيرفر ده انت محتاجه يعمل ايه، انت محتاج السيرفر ده يشتغل ايه. طيب اول حاجه يا هندسه دلوقتي انا عايز اعمله ايه؟ عايزه يبقى دومين كنترولر. عاوز يبقى ايه؟ دومين كنترولر. فلازم نعمل حاجه اسمها اد رول. هنعرف الكلام ده بالتفصيل لما نيجي نشتغل في الويندوز سيرفر. واحده واحده، ما تشغلش بالك خالص بالمصطلحات، واحده واحده خالص، وانا هخليك تعمل كل الكلام ده بايديك. بايديك هتعمل كل اللابات دي ان شاء الله. طيب عاوزه يبقى دومين كنترولر عشان يبقى عندي الدومين بقى وابدا اكنترول الدنيا دي. فهنضيف وظيفه اللي هي اسمها ايه؟ اد رول. هاد رول. الرول الاولانيه اسمها ايه؟ اكتف دايركتوري دومين سيرفيسز. ايه بقى قصه الاكتف دايركتوري دي بقى؟ الاكتف دايركتوري ده بالنسبه للسيستم ادمنستريتور تقريبا نص عمره بيضيع جواه. حياتنا تقريبا معظمها جوه الاكتف دايركتوري. طيب باختصار شديد ايه الاكتف دايركتوري ده؟ بعد ما بنخلص عمايل الدومين بيبقى عندك داتابيز صغيره. ايه ده؟ يعني انا هكريت داتابيز وسيكوال والكلام ده؟ لا خالص، انت مش بتعمل حاجه. هو مجرد ما كريتنا الدومين هي بتتعمل. فيها ايه الداتابيز دي؟ فيها كل التفاصيل الخاصه بالنتورك. يعني ايه؟ فيها اليوزر اكونتس، كل الموظفين وكل الكلام ده، كل اليوزرز دي موجوده، والباسوردات متسجله فيها، والكمبيوتر اكونتس، والجروبز، كل شويه موظفين بعمل لهم جروب، والاو يوز وكونتينرز. كل الحاجات دي متسجله جوه الاكتف دايركتوري داتابيز. ايه ده؟ يعني انا لما هاجي كريت يوزر بقى بعد كده مش هكريت في الكلاينتس، لا احنا هكريت فين؟ في الاكتف دايركتوري. طب يا هندسه عملنا الاكتف دايركتوري وكمان زي الفل، هنيجي بقى نستخدمه بقى ازاي؟ لما اجي كريت اليوزر مش هكريته هنا، هكريت اليوزر هنا فين؟ جوه الاكتف دايركتوري. يعني انا اليوزر ده هنا هيتكريت جوه الايه؟ جوه الاكتف دايركتوري. طيب الاجهزه دي لسه ايه؟ ورك جروب. تعرف حاجه عن الدومين ده؟ لا. طب محتاجين نعمل ايه؟ محتاجين نعمل عمليه تحويلها من الورك جروب الى الدومين. العمليه دي بالظبط كده الناس كلها عارفاها ايه؟ اقدر اعمل لها حاجه اسمها جوين تو دومين. مصطلح كده اي تي كده احنا العرب بنقوله كده، بجونه دومين. يعني ايه بتعمل له؟ بعمل له جوين للدومين. يعني ايه؟ بنقله من طريقه الاداره التقليديه الديفولت بتاعتها اللي هي ورك جروب الى الدومين. فبعمل جوين للماشين دي للدومين عشان تبقى تبع الدومين. ودي سيشن طويله هنقعد نتكلم فيها، والتفاصيل وتجهيزات الجهاز وكلام كتير قوي هنتكلم فيه، والكيربرس، كل التفاصيل دي هنتكلم فيها ان شاء الله في اثناء الكورس عشان تعرف تعمل ترابل شوتنج وتشوف المشكله دي تحلها ازاي لما تقابلك. فعمليه الجوين دومين دي بنقل بمنتهى البساطه. الراجل ده بقول له انتوا مش هتبقوا تبع ورك جروب، انتوا هتبقوا تبع مين؟ الدومين. طيب هستفيد ايه بقى؟ اول استفاده، اي جهاز جوه الدومين معمول له جوين للدومين، اي يوزر جوه الاكتف دايركتوري يقدر يدخل عليه.
اي يوزر جوه الاكتيف دايركتوري يقدر يعمل لوجن على اي جهاز جوه الدومين. فانت بكده عملت ايه؟ حليت مشكله الاثنتيكيشن، ان انت مش هتعدي بقى على جهاز ونكريت التسعه يوزرز بتوع زمان والكلام ده، او هو يوزر واحد واشتغل. لا، كل موظف موجود عندي في المؤسسه بتاعتي هيبقى ليه يوزر اكونت. اليوزر اكونت ده هيدخل بيه على اي جهاز جوه الشركه. الناس لو حد اشتغل في الشركه، الناس بتوع الكاستمر سيرفيس والسبورت بتوع شركات الاتصالات والسبورت وخدمه العملاء، بتلاقي صاله كبيره جدا كده فيها مثلا 100 واحد. ال 100 واحد دول كل واحد بيجي بيقعد في جهاز مختلف خالص عن التاني، وتاني يوم ممكن تقعد على جهاز تالت خالص، وجهاز في اوضه تانيه، وجهاز في دور تاني وفي مبنى تاني. هو نفس اليوزر نيم والباسورد، تحط يوزر نيم باسورد يلوجن. ليه؟ عشان في دومين. انا كده فهمت بقى. مجرد ما بيحط اليوزر نيم والباسورد عشان هو عنده دومين، ففي اكتيف دايركتوري فمكريت فيه اليوزر. كده احنا فهمنا الموضوع. فهو مجرد ما هيكتب اليوزر نيم والباسورد هيبدا يعمل ايه؟ هيبدا يعمل لوجن على الجهاز. طيب محتاج ابدا اعمل كنترول بقى، هو خلاص دخل على الاجهزه. اكيد مش هسمح لكل الناس تلوجن على اي جهاز، فهحدد اجهزه لكل قسم، وكل موظف يلوجن على جهاز او جهازين او ثلاثه او زي ما انا عايز. طب ما الراجل ده هيدخل يا هندسه، هيحط الفلاشه في الجهاز في اليو اس بي وينقل بيانات. او مش بس بقى ينقل بيانات، لا، ده هيجيب لي الفلاشه فيها فيروسات ومتنيله ب 60 نيله، تحطها في الجهاز تبوظ لك الدنيا دي كلها. وانت كاي تي ادمن، كنتورك ادمن او كسيستم ادمن، مجرد ما تقفل اليو اس بي اكتر من 60 او 70% من وقتك انت وفرته خالص. ليه بقى؟ مصايب بتحصل في الاجهزه بسبب مين؟ بسبب اليو اس بي. طب انا عايز اقفل اليو اس بي، هنعدي على جهاز نقفل اليو اس بي؟ لا. طب انا عايز اثبت الباك جراوند لوجو الشركه تبقى موجوده على كل الاجهزه، مش بمزاج اي واحد كده يحط اي صورته هو وصورته هو في المصيف وصوره مش عارف ايه. لا، انت في بزنس، انت في شغل، فما ينفعش تسيب الدنيا كده. فانا محتاج اعمل الكلام ده. طيب محتاج اعمل الكلام ده عشان اثبت الكلام ده على كل الاجهزه. في بقى تول مهم قوي قوي في شغلنا كادمنستريتورز اسمها جروب بوليسي. اسمها ايه؟ جروب بوليسي. ايه الجروب بوليسي دي بقى؟ بنسميها الجفرنس تول. انا بدخل بقى على مزاج انا او الناس في المؤسسه، في الناس بتوع السكيورتي والناس بتوع الشركه هنا، او الراجل الاونر بتاع الشركه عايز يعمل ايه؟ انا عايز اقفل اليو اس بي على كل الاتش ار وعلى كل السيلز وعلى كل الفاينانس، وهستثني بس مدير كل قسم هو اللي يقدر يحط لهم بيانات. تمام، من عينين. عايز اثبت الباك جراوند على كل الاجهزه. تمام. عايز اقفل الكوماند لاين على كل الاجهزه. جروب بوليسي. عايز اقفل الرن على كل الاجهزه. جروب بوليسي. يعمل رايت كليك ما يلاقيش بروبرتيز عشان ما يطلعش بره الدومين ويعمل كل المصايب السوداء دي. جروب بوليسي. مش عاوزه يفتح الكنترول بانل عشان يبداش يعمل انستول للبرامج او يدخل يلعب في الديفايس مانجر. كل ده برده بالايه؟ بالجروب بوليسي. بقفل الكلام ده. والجروب بوليسي دي تول معانا في كل الانظمه وفي كل السيرفيسز اللي هنعملها. هتلاقي جروب بوليسي ماشيه معانا فيها، وسيشن قويه جدا هنبدا نشرح فيها 2 أو 3 سيشن في الجروب بوليسي، وبنتكلم فيها بالتفصيل ان انت تقفل على مجموعه من الموظفين، مجموعه من الاجهزه، وتستثني حد منهم، ونشوف التطبيق بيتم ازاي. حاجه مهمه جدا جدا فكره الجروب بوليسي. اول ما هنقفل على الناس اليو اس بي، يقول لك احنا عايزين ننقل بيانات. طبعا انت عارف ان هي مش بيانات، هي جوان على مسلسلات، على افلام، على اغاني. طب ما ده هيعمل لي ترافيك في النتورك وهيبوظ لي الدنيا. طب يا باشا انت عايز تنقل بيانات ايه؟ بيانات شغل. حلو قوي. انت قسم الموارد البشريه، هعمل لك فولدر على السيرفر اسمه اتش ار، وكل الناس اللي في الاتش ار دول يبقوا شايفين الايه؟ الفولدر ده. كل الناس دول يبقوا شايفين الايه؟ الفولدر ده. كلام جميل. طيب كل الناس تبقى شايفه الفولدر بنفس الصلاحيات؟ لا، هتحكم كمان مين يقدر يعمل ريد، مين يقدر يعمل رايت، وامنعهم ان هم يعملوا ديليت. كل ده الفولدر الشير بقى لكل قسم ده باختصار كده اسمه الفايل سيرفر. فهنا بقى في الفايل سيرفر ان انت بتقدر تعمل فولدر شير لكل قسم على السيرفر عندك، فالناس تقدر تلوجن على الفولدر الشير ده وتبدا تضيف، تبدا تعدل، تبدا تستخدم البيانات دي. بيبقى مهم جدا جدا في الشركات الفايل سيرفر. بنتكلم بقى في حاجه اسمها البابليك فولدر، ان الفولدر ده يبقى موجود عند كل الناس، والفولدر ده بسكريبت معين نفضيه في نهايه اليوم او في نهايه الاسبوع بحيث ما يبقاش فيه داتا كتيره موجوده.
فالفايل سيرفر ده مهم قوي عشان نقدر بعد كده في الاخر ناخد باك اب من الداتا دي، عشان الداتا اللي عنده دي هي مش داتا بتاعته، دي بتاعت الشركه. فانا لازم احافظ على الداتا بتاعت الشركه، فالداتا تبقى موجوده فين؟ على الفايل سيرفر. طب ما هيفضل يحط بيانات يا هندسه لحد ما البارتيشن يتملي؟ لا، وانا هسيبهم؟ هعمل عليهم حاجه اسمها كوتا. كل موظف يبقى اخره 2 جيجا مثلا، يبقى اخره 1 جيجا زي ما انا عايز، فبعد اطبق عليه كوتا. طب ما هو في اثناء ال 2 جيجا دول ما ممكن يحط اغاني ومسلسلات وافلام احنا هنسيبهم ودي هتفوت علينا برضه؟ هنعمل حاجه اسمها فايل سكريننج. ايه الفايل سكريننج ده؟ بعمل زي فلتر كده على الفولدر، يجي يحط وورد ماشي، باوربوينت تمام، بي دي اف زي بعضه ابننا، ام بي 4 ممنوع، ام بي 3 ممنوع، اي اكس اي ممنوع. بقدر اتحكم في كل ده. وبنتكلم بقى في ازاي ان احنا نقدر يبقى عندك ريبليكيتد من الداتا. هنا عندك حاجه زي الدي اف اس نيم سبيس والدي اف اس ريبليكيشن والكلام بتاع الفايل سيرفر، وبنبدا نشرح فيه الاستورج وانواع الاستورج وانواع الديسكات بتاعت اللي موجوده في الاستورج، والناس والسان والداس اللي هي دايركت اتاشد ستورج، والنتورك اتاشد ستورج، والستورج اريا نتورك اللي هي السان ستورج. وبنتكلم في الريد كونفيجريشن وايه هي الريد وانواع الريد، ريد 0 وريد 1 وريد 5 وريد 6 وريد 01 وريد 10. كل الكلام ده هنتكلم فيه بالتفصيل في اثناء الكورس باذن الله في الفايل سيرفر. طيب بعد كده المفروض ان الناس دي اصلا كل جهاز من دول عشان يشتغل لازم يبقى واخد ايه؟ لازم يبقى واخد اي بي ادرس، صح؟ طب الاي بي ادرس ده عشان يتاخد حاجه من الاثنين، يا اما اديله مانيوال اي بي زي ما احنا عملنا في الاول كده واحنا هنجوين الماشين على الدومين، فهديله مانيوال اي بي بايدي. فلو انا عندي بقى 150 جهاز اكيد مش هعدي على جهاز جهاز اعدي الاي بي. فانا هنا محتاج ايه؟ محتاج سيرفيس توزع الاي بي كونفيجريشن دي على النتورك. السيرفيس دي اسمها برافو، اسمها دي اتش سي بي، دايناميك هوست كونفيجريشن بروتوكول. بنعرف ازاي نقاد الرول بتاعه الدي اتش سي بي ونبدا نعمل نيو سكوب ونبدا نوزع، وبنشرح الدي اتش بي بشكل كامل، والاي بي ادرسيز وانواع الاي بي ادرسيز والاي بي كلاسز والدورا بروسيس واللي بيحصل في الدي اتش سي بي. كل الكلام ده هنشرحه بالتفصيل في الدي اتش سي بي. طيب دلوقتي انا في الجهاز ده عايز اكلم تيست دوت لوكال. تيست دوت لوكال ده ايه؟ نيم، والنتورك ما بتفهمش نيم، النتورك بتفهم اي بي، اكشوالي ماك ادرس، فهي بتفهم اي بي. طيب ما انا كده هتقابلني مشكله. ايه المشكله؟ ان انا النتورك فاهمه اي بي بس مش عارفه نيم. فانا محتاج اعمل ايه بقى؟ محتاج حد في النص كده يترجم لي، يترجم النيم الى اي بي، يحول النيم الى اي بي. ايه السيرفيس دي؟ ومن اهم السيرفيسز داخل الدومين انفايرمنت وداخل السيرفر وداخل النتورك عموما، سيرفيس مهمه جدا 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 اسمها دي ان اس، دومين نيم سيستم سيرفر سيرفيس. الثلاثه صح على حسب الكتاب اللي انت بتذاكر منه. فالدي ان اس سيشن كبيره جدا هنبدا نشرح فيها ايه هي تفاصيل الدي ان اس، وايه السايكل اللي بتتم لما تكتب مثلا اي نيم بيتحول ازاي الى الاي بي، والتحويل ده بيتم داخل الانفايرمنت عندك داخل الشركه. ولو انت عايز تكلم مثلا زي عايز تكلم جوجل دوت كوم، عايز تكلم فيسبوك دوت كوم، ايه اللي بيحصل في الباك جراوند وانواع الزونز بتاعه الدي ان اس وانواع الدي ان اس ريكوردز، هنتكلم بالتفصيل في الدي ان اس. بعد كده هناخد بقى شويه سيرفرات زي ايه؟ زي حاجه اسمها البرنت سيرفر. ايه البرنت سيرفر؟ ان انا عندي دلوقتي عمليه الطباعه من اكتر العمليات اللي بتستهلك كوست داخل الشركه. ورق، احبار، سبير بارتس وقطع غيار وتكلفه صيانه كمان، وبتشتري طابعات. فالموضوع كوستي جدا. فانا محتاج اعمل كنترول. بعمل كنترول ازاي؟ عن طريق حاجه اسمها البرنت سيرفر. باد رول كده اسمها برنت اند دوكيمنت سيرفيسز، وبعرف الطبعه على السيرفر. يعني بحط البرنتر على مين؟ على السيرفر. يعني بحط البرنتر على السيرفر وبعمل لها شير من السيرفر، فبالتالي الناس لما تيجي تطبع هتعدي الاول على السيرفر. فاقوم انا حاطط هنا فلتريشن على السيرفر. يعني ايه بقى؟ مش كل من هب وده بيطبع، لا ده انا لازم ادي بيرميشن ده يطبع وده ما يطبعش، فبدي له اكسس على الطبعه اصلا. طب مش لازم يطبع الوان، ما كل الناس بتطبع،
فطبعا البرنت ديفايس بتطبع الوان، فيقوم عامل كنترول بي الوان ويطبع. لا، انا هخليك تطبع ابيض واسود. ليه؟ انا بقلل كوست، مش مجرد رخامه. لا، انت بتطبع ملف كله ابيض واسود، وعامل بس الحدود بتاعته او الباوندريز، او كاتب مثلا بسم الله الرحمن الرحيم في الاول كده بلون احمر، فتطبع الوان ليه؟ يعني انت ليه؟ فهخلي كل الناس تطبع ابيض واسود، وممكن استثني ناس معينه تطبع الوان على حسب الانفايرمنت بتاعتي. فده في البرنت سيرفر، ده هنتكلم فيه برضه بالتفصيل. طب الاجهزه دي محتاجه تعمل ابديت، اكيد مش هخلي الاجهزه دي كلها 150 جهاز يطلعوا مره واحده على الانترنت يجيبوا ابديت يخلصوا لي الانترنت بتاعي فبيعملوا لي ترافيك. لا، بنزل سيرفيس كده اسمها الدبليو اس اس، ويندوز سيرفر ابديت سيرفيسز. ويندوز سيرفر ابديت سيرفيسز. الناس كده تبقى معاها كده ايه، ونوت، بفكرك بالنوت، لان العلم فين؟ في النوت. مهم قوي ان انت ايه، تدون كل الكلام ده. العلم فين؟ في الكراس، مش في الراس بس، لا الكراس مهم. فالنوتس مهمه، واي اسئله انا تحت امركم فيها. طيب الدبليو اس اس اللي هو ويندوز سيرفر ابديت سيرفيسز. ويندوز سيرفر ابديت سيرفيس ده بيعمل ايه؟ ده السيرفر بس هو اللي بيطلع على الانترنت يسحب الابديتس من مايكروسوفت سيرفرز، وبعد كده انا بعمل لها بقى ديستريبيوشن على النتورك بتاعتي بالتفاصيل هنتكلم فيها. بعد كده ان انا اقدر اديبلوي اوبريتنج سيستم من خلال النتورك. يعني انا مش لازم اعدي على جهاز بفلاشه عشان اعمل سيت اب للاجهزه، لا، انا ممكن من خلال النتورك، مجرد بس ما هو واصل نتورك، واخد كابل نتورك، بس الجهاز واصل له كابل نتورك، اقدر اديبلوي نسخه ويندوز من على النتورك عن طريق سيرفيس اسمها الدبليو دي اس، ويندوز ديبلويمنت سيرفيسز. ويندوز ديبلويمنت سيرفيسز، دبليو دي اس، ويندوز ديبلويمنت ايه سيرفيسز. ده ان انا اقدر اديبلوي الاوبريتنج سيستم من خلال النتورك عن طريق شويه حاجات هنعملها في الويندوز سيرفر، فيبقى عندي الكلام ده. طيب بعد كده بنشتغل على حاجه اسمها الويندوز سيرفر كور. السيرفر كور، ايه السيرفر كور؟ ان انا بنزل ويندوز سيرفر اسمه ويندوز سيرفر كور. هنعرف الفروقات بينهم لما نيجي نشتغل في الويندوز سيرفر، ولكن باختصار شديد الويندوز سيرفر كور ده المانجمنت بتاعه كوماند لاين، سي ال اي، كوماند لاين انترفيس، او بالباور شيل. يعني زي الريد هات مثلا كده، او زي الفيدورا، او زي كده. انت بتقدر تستخدمه من خلال الشيل بس، من خلال الكوماند لاين. يعني ايه؟ يعني مش جي يو اي، مش جرافيكال يوزر انترفيس، مش بيفتح كده يجيب لك الباك جراوند بتاعتك الجميله والفايلات. لا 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 لا، شاشه سوداء بس تقدر تعمل عليها الايه، الكوماندز بتاعتك، وتبدا نشتغل عليها ونعمل التفاصيل بتاعتي. طيب بعد كده بنتكلم في توبيك مهم جدا خاص بالفيرتشواليزيشن بتاع مايكروسوفت، اللي هو الهايبر في. والتوبيك اللي جاي اصلا في الكورس هنشرح الفيرتشواليزيشن. عشان ايه؟ عشان احنا محتاجين نستخدم كمان الفيم وير عشان نبدا نابلاي اللابات بتاعتنا، نبدا نشتغل اللابات بتاعتنا. ما احنا محتاجين دلوقتي عشان نشتغل ده محتاجين ويندوز 10 ويندوز سيرفر. هنستخدم ايه؟ هنستخدم فيم وير وتنزله على اللابتوب بتاعك وتبدا تطبق اللابات. فلازم تبقى فاهم يعني ايه فيرتشواليزيشن، فهنشرحها بشكل مبسط في السيشن اللي جاي على طول بعد السيشن دي. وهناك ان شاء الله واحنا شغالين بقى في اثناء الكورس هنشرح الهايبر في بالتفصيل، ان انت يبقى عندك سيرفر واحد ومنزل عليه الهايبر في، وبتقطع السيرفر ده لاكتر من جهاز. ويندوز سيرفر تحط عليه لينكس، اوراكل لينكس، ريد هات، تبدا تعمل فيرتشواليزيشن للانفايرمنت بتاعتك. وهنشرح الهايبر في بالتفصيل ان شاء الله باذن الله. طب عملنا الكلام ده كله، محتاج ان انا اعمل ريموت على السيرفرز دي، فبنشرح كمان الايه، الريموت سيرفيسز. حاجه الريموت ديسكتوب كونكشن، ان انا وانا قاعد في مكاني ابني الريموت على الجهاز بتاعي او السيرفر بتاعي. الريموت اسيستنس، بحيث لو حد عنده مشكله اقدر ادخل احل عنده المشكله. حاجه اسمها الار سات، ان انا مش لازم اشتغل على الجهاز بتاعي واعمل ريموت على السيرفر، لا، ممكن انزل حاجه اسمها الار سات فافتح اكتيف دايركتوري من الجهاز الخاص الشخصي بتاعي. كل الكلام بتاع الريموت ده هنشرحه بالتفصيل. وهنيجي بقى بعد كده نتكلم في الباك اب، حاجه اسمها الويندوز سيرفر باك اب. نبدا نتكلم بقى في حاجه اسمها الار تي او والار بي او، ريكفري تايم اوبجكتيف والريكفري بوينت اوبجكتيف. وبنشرح الويندوز سيرفر باك اب وده بيفيدنا في ايه، وايه السيستم ستيت باك اب، وايه البير ميتال باك اب، وازاي اخد باك اب من الفايل سيرفر، وازاي اخد باك اب من السيستم ككل، وازاي اقدر اعمل ريستور للداتا بتاعتي، واقدر اخد الباك اب على جهاز تاني او في مكان تاني، او ازاي ناخد الباك اب على الكلاود. كل الكلام ده هنشرحه في السيشن بتاعه الباك اب. وبعد كده هنتكلم في الجزء الخاص بالاديشنال دومين كنترولر،
وحاجه اسمها الفيزمو ماستر رولز، اللي هي الماستر رولز الخاصه بالاوبريتنج سيستم كويندوز سيرفر لما تيجي تعمل دومين. وبنتكلم بقى في الاكتيف دايركتوري بارتيشن والتفاصيل الادفانسد كلها نبدا نتكلم فيها. في حاجات موجوده في اثناء الكورس هنشرحها في الكورس بس مش مكتوبه هنا، حاجه مثلا زي الفيل اوفر كلاستر، وكل ده هنشرحه ان شاء الله في اثناء الكورس بتاعنا. ده كانت المحتوى بشكل هليكوبتر فيو زي ما قلنا. هنشرح كل الكلام ده بالتفصيل. انا مش عايزك تبقى قلقان خالص من الموضوع دوت، مش عايزك تقلق من المصطلحات اللي اتقالت، كل الكلام ده هنمشي مع بعض بالتفصيل. انت اديك شفت وفهمت وعرفت ان الموضوع بسيط ان شاء الله باذن الله. كل اللي مطلوب منك نوت، لابتوب، وتبدا تطبق ورايا اللابات. طب اللابات بقى هنبدا نطبق ازاي يا هندسه؟ دلوقتي احنا محتاجين ايه؟ محتاجين جهاز عليه ويندوز كلاينت، وجهاز يبقى عليه ايه؟ ويندوز سيرفر، صح؟ يعني جهاز ويندوز كلاينت وجهاز ايه؟ ويندوز سيرفر. طب ما انا يا هندسه ما عنديش جهازين، هطبق ازاي بقى؟ زي ما قلت لكم من شويه كده، هنستخدم التكنولوجي الخاصه بالفيرتشواليزيشن. هنستخدم تكنولوجي خاصه بالايه؟ بالفيرتشواليزيشن. فهنستول عليه الجهاز بتاعك على اللابتوب بتاعك حاجه اسمها الفي ام وير ورك ستيشن، وهتلاقي لينكات الداونلود موجوده ان انت هتنزل، والفيديو بالتفصيل هنعمله انستول مع بعض، وهتلاقي كل حاجه بالتفصيل الممل احنا شغالين فيها مع بعض. مجرد بس ما عليك ان انت تذاكر وتطبق اللابات. فهننزل الفي ام وير ورك ستيشن على الجهاز، وتبدا تعمل فيرتشوال ماشين عليها ويندوز 10 او ويندوز 11 او اي ويندوز كلاينت، وفيرتشوال ماشين ثانيه عليها الويندوز سيرفر، وهنربطهم ببعض. فالسيشن الجايه ان شاء الله باذن الله هنبدا نشرح الفيرتشواليزيشن. مطلوب منك بس تداونلود الماتيريال في اللينكات الموجوده، واللي مش عارف يداونلود يبعت لي. اهم حاجه التركيز. استعين بالله كده ان شاء الله باذن الله. ربنا يوفقكم جميعا يا شباب. ركزوا معايا بقى في باقي الكورس. بالتوفيق للجميع باذن الله. لا تنسونا من صالح دعائكم. بالتوفيق للجميع ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.